متى يجي هي؟ أمك كانت أم متوفية؟ حدود 8 سنوات. 8 سنوات تقريبا. كم عمرك الآن؟ 23. زين، توفت أمك وعمرك 15 سنة، هل حسيت بفقدها؟ والله إلى يوم كان، لأن كنا همس. أنا ما أحب أتكلم بالموضوع هذا. لا تكلم. والله يا شباب، فقد الوالدين بشكل عام، أمك وأبوك تدارك عليك قبل ما تفقدهم. فقد الوالدين ما راح تقدر تعوضه بأي شيء في الدنيا هذه كلها. والله لو تدفع حياتك ما راح ترجعهم. والله لو تدفع حياتك ما تعوضه بدلهم. والله العلي العظيم لو تدفع مالك كله في شهوات الدنيا هذه كلها ما راح تعوض وجودهم. أقسم بالله أن تنقصك أشياء في الدنيا هذه، وجود والدينك تقدر تعوضهم، لكن غير وجودهم ما تقدر تعوضها أبدا. والدينك أهم شيء في حياتك. هل أنت الآن تحس أنك يعني محتاج؟ أنت الآن 23 سنة، هل ما زلت محتاج لحنان أمك وعطفها ولا لا؟ والله لو يوصل عمري 80 اللي محتاج. شو تقول الآن اللي أمه عنده الآن في البيت؟ أحب أبن عليها وأحب رجولها، عليها وأحب رجولها. والله أحب رجولها وأبن عليها. الله يجزاك الجنة. كم الآن متوفية الوالدة؟ تقريبا 2 سنين. أوه، هذا أقرب واحد الآن. كم عمرك الآن؟ 18. زين أبي تذكر لي بيتكم؟ بيتكم تدخل البيت، حس أمك، صوت أمك، طبخ أمك، ريحة شيلة أمك. يا الله يزين ريحة شيلة الأم. أعرفكم هذي يا أخوان، يمكن أجرحكم، لكن أنا بعالج ناس. آخ هنا، أنا يمكن أجرحك أنت، نعم أجرحك أنت نعم، لكن أبي أعالج وناس عاق قد يكون معنا. والعاق لا يدخل الجنة، العاق لا يدخل الجنة. صح، يمكن طعنت بالكلمة هذه، ريحة وشيلة أمه. يا شيخ، أجمل عطر في الدنيا، أجمل عطور الدنيا، لا عطر فرنسي ولا عطر سويسي ولا أي عطر، ريحة أمك. اعذروني يا جماعة، وش بقت في البيت؟ أغلى شيء طب، أنا تعاملي مع أمي في البيت أكثر من تعاملي مع أبوي. أنا أشوف أمي في البيت أكثر ما أشوف أبوي إلى الآن يعني. هل أنت الآن يعني ما زلت فعلا محتاجها؟ جدا. الآن من تشكي همومك؟ اللي عندك هموم تشكيها لحد؟ لا. كيف؟ لا، عنده هموم الآن خيره ونعم بالله. صح، إنما أشكو بثي والحزن يا الله، لكن الإنسان يحتاج عليه في الفضل يا إخوان. تجي عند أمك وتحط راسك على صدر أمك، يا الله أسأل الله أن يجمعكم بالجنة مع أمهاتكم. عيد وكرر اعذروني، تكفون اعذروني اعذروني اعذروني. زين، شو تقول هذه الأم عنده؟ يما يا نبع الحنان، يا عطر روح المكان، الغلا باقي زمان وانت يغلى من العيون. ايه مشتاق الغلاك والغلا قلبي عطاك. ايه يما من سواك ولا ابد غيرك يمون. شوفتك تسوى كثير، والله اني لك اسير، حبك بقلبي كبير وانت لك قلب حنون.